مرحبا بكم مجددا في انور لوندو الجميلة. تحسها شو اسمها يدي ندخلوا لها ال Painted World، تحسوا كر عليها، عرفت جبلها ثلج وجاي. المهم باش نكملوا اليوم، نعمل ال area هذه، نعمل ال boss نتاعها، نكمل ال quest نتاع هنري. كان خلينا هذا حي. لا. نجبد كي مدامنا نجمو نتنفسو. حطينا ring of favor and protection المرة الأخرى. okay، pyromancy ring زوز موجودين وواحدة نتاع stamina regen. ما normalement مريقلين هكا. حبيت نعمل بالاخر، خلينا نزيدو نستعملو ال spells نتاعنا قبل ما نشارجيوهم. هذه بلاي نهار كامل محطوطة غادي ما عادش نستحقوها. هاو ال large titanite shard اللي حكينا عليهم المرة الأخرى. انريا تنجيوك ما عندنا وين نمشيو. المرة الأخرى على فكرة أنا فرحان هزيت ال item هذا ورجعت نجي ال Firelink Shrine. هذا ال giant blacksmith راهو، هذا المستانس عملنا في Dark Souls الاولى الاسلحة نتاع البوسات. فما الصندوق هنا اللي بجنبه، هو بيدو مسكين هاو ميت. donc خذينا ال coal من عنده باش خاطر مستانس هو يعمل infusion هذوكم، ما مش الكل، اما على الاقل مستانس هو يعمل ال lightning واللي هي موجودة مع ال chaos. وعلى فكرة انا عملت غلطه، ال chaos وال dark ما ناخذهمش مع بعضهم. هذه تعطينا كان ال chaos وال dark ناخذوها من ال area اللي باش نمشيو لها من بعد. donc باش نصبروا على ال dark. نحب نعرف نقطة لازم قبل قلقونيش في حياتي. بدلناكم الحلقة شيه بعدت بعد رجعت لها. يا الأحمق هذيك ترمى. وهي هابط على جل هذه اللي هي item بتاع covenant. هي covenant هذه على فكرة ما وريتلكمش، ما عينيش باش ناخذ risk تو. هي فك البلاصة اللي حكينا عليها المرة الأخرى. okay، قبل ما نعملوا حتى شيء اخر، نسيت فوق في الدروج فما حاجة ولا لا. en tout cas كي تدور ال bridge، مش ال bridge، ال mechanism هذاك اللي طلعنا فيه بتاع اللي تدور، دروج اللي يدور، فما ثنية invisible توصلك لل NPC وين فما ال bonfire. donc انت كي توصل مرة برك ما عادش تستحق تعملها الفازة هذيك، خاطر تنجم تمشي طول لل bonfire وفيها covenant، ما هي NPC تنجم تحكي معاها. هذيك هي الحكاية، ما يعنيش باش نعملها تو. حاجة أخرى باش تشوفوني تو نحل الباب فيسا، خاطر فما واحد الميت حان باش نكزلنا من فوق، باش نحل الباب ونخرج فيسا. نجبد النار متاعي خاطر سيادتو نحط curse علينا بالساهل. هاو نزيد نحكي على ال curse. لا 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 تكرسينيش تو حتى الباب يتحل. وبش كش راجل الدار ما كانش تو نشربها بعد نكس. خويا بدينا نوليو OP برجولية، بدينا نوليو OP، جونا به. Eldritch Ruby هذا لقينا واحد كيفه في ال Cathedral of the Deep. خلينا زاد خاتم من عنده يشبه هذا، ما في effect اخر. هذا اش يعمل؟ خلينا تو يرجع HP مع ال critical attack، تم backstab ولا ت parry رجع لك HP، وهذا يرجع منهم FP، ساعات تقول MP انا mana point، اما في الاخر هي بيدا ترجع الحكاية. قبل كل شيء باش نمشي نقتل الثلاثة طحان هذوكم، طحانة Eldritch. باش نتكلم قول لي من وقتاش نعرف نتكلم. okay نظفنا الدنيا. ذوما سلايم تعرفوهم من Dark Souls، ذو الاضعاف للنار، واحنا سلاحنا بالنار تو. الحمد لله تعالى. سلاحنا بالنار ويسكيل يحشيناهولكم. ويذولي ما فماش واحدة تطيح من السقف هذيك عادة. تبا باهي سيدي. هذايا سلسلة مغطية، يظل mimic هذا ولا انا غلط؟ لا okay. هذه Estus shard، جميل جدا. اللي باش نعملو تو قلت لكم المرة اللي فاتت راهو ال boss هذا باش راسينا نعاودوه مرتين لسبب انه لازم نعملوه مع انري ولازم نعملوه وحدنا. وكان باش نمشي نعملو مع انري تو قبل، خاطر مش عارف شنو يصير اذا كان نعملوه انا قبل وحدي. ما نظنش كان تفرق، اما احنا باش نقطعوا الشك مادام ال sign تاع انري موجود نعملوه معاها. كنت انا داخلين مش في ال ember form، مش من حول ال ember form تاعنا. كذا هو اولدريتش على فكره، شفناه قبل ما ندخلوا له. هذول ضعيف للنار، ولو انه ال phase الثاني بتاعه فيها نار. wow انه يضرب بشده. هذه تو شوف صح، شفت الموسيقى هي بيدها. هذول احنا باش يجينا اسهل على خاطر تو scaling بتاعه ولا زوج من الناس. زيد ال HP بتاعنا ناقص. خليوش انري تموت. سلم. شنت بلا ثوريد يعطيك لظى مريض. هذه يهرب قد ما تقدر، اهرب ودور، ما بيكش تلقى روحك حذايا قاعد مش تبع في امري. اش كانت spell نتاعنا اش تعمل له damage يا معلم؟ اش بيه ضربتش بيها من الاول؟ نحبك ولا نحبك؟ هل تتزوجينني يا هاتف؟ ما عنديش الوحدة. مع الأسف قصتها حزينة باش توفى في الآخر، قصة قصيرة حزينة. Normalement كملنا ال quest نتاعها presque تو. يظهر لي كهو، إذا كان نرجع Firelink Shrine باش تصير حاجة، من بعد نوريكم شنو صار، نقول لكم شنو كان ينجم يصير. المهم كملنا مع أنري، قاتل البتاع نتاعها، نمشيو تو نحاربوه وحدنا. أنا ما عنديش باش نكسر راسي برشا. نزيدو هنا كعبة divine blessing، عندنا كعبة أخرى في storage. Au cas où ال boss شفتوه عاد، هو أصلا ما فيش cutscene، juste باش تحسوه تو يعارك فينا. نبدل شوية خاطر قبيلة مركز مع أنري أكثر. لا عاد نجي صح، جيت مؤخر. لا مريق ال damage بتاعنا مريق. هذه في اخر لحظة. شوف هذه نكرهها، هذه ترسيلي هارب هكا. شوف حبش يفك كلام نمي عاد. شوف راسي اساس تحليل. اش كان damage. ديما نحب نبقى نجري هكا ولا راجع له اللي هو. لا ما ريتوش باش قاعد نخزر. قبل ما يخطفوني الفلاشات يا خرا. موت. صح. Cinders of Lord. هذا الثاني. اي مازال لنا يورم Twin Princes. اي انا ما حالة ما نستحقوش علاش باش نداويو، لكن دروج هذايا فماش جوينيفير من تو من غير ما تطمعوا في البزول وفازات. دروج هذا donc هنا مستانسين نعاركو شو اسمه اورنشتاين وسمو. دول هنا فما خاتم باش نجيبوه. مستانسين هنا ال bonfire اللي بعد ما نحكيو مع جوينيفير وهي هنا بلاصتها فارغة. فما الخاتم هذا. هذا يذولي recovery ال HP بشوية. Greatly restores gradually. Okay يرجع بشوية HP. ما نذكرش فما items غادي، ما نذكرش. زيد نمشي نطولوا في ثنية على رواحنا. الخاتم هذا اذا كان ما نظنش كان يرجع برشا HP. ما تعرف روحك تكسبلوري في بلاصة وتقعد برشا ما تضربش وكل، نجم تعاونك. يذولي ال soul نتاع اولدريتش معنا ما نعملو بها هكا ولا احنا هكا ولا باش نمشيو لل NPC هذاك تو باش نكملو معاه ال quest نتاع انري. ال quest نتاع سيريس كيفاش هي تكمل حرام سيدي. نسيتها ما تلزونيش الكذب. ثبت فيها بعضهم تو كان ما نظنش كان مخلفين حاجة حتى. Voilà سكيبيت فيس عنا قلنا خلت لك السيف نتاعها. نجم ناخذ ال scythe هذا يلزمو 22 faith. ال scythe اللي يضرب به هو ما يعجبنيش حكي فيه كونسومي واش قوي برشا. الا ناخذ شنو هذا؟ ها ال bow نتاعو ما يمشيش معنا برشا زاد باهي. Fine and oh, in fact, now heed this little warning from this little lord. Seek not the girl. She knoweth her fate, what will become of her upon her duty's end. She would not wish thee follow her. إيه. احنا في الحالات الكل باش نتبعوها. وين تلقاها هي؟ عندك زوج بلايص تنجم تلقاها فيهم. إذا كان قتلت هوريس بعد قبل ما تتقابلها في ال catacombs مرة ثانية وقلت لها هو وين، باش تمشي هي وتولي hollow غاديك. إذا كان عملته كيما عملت أنا ما قلت لها شيء باش ترجع، خاطر هما مربوطين بأولدريتش، وأولدريتش كان في ال Cathedral of the Deep، كان وين قتلنا ال Deacons of the Deep هذوك. باش تلقاوها في الدخلة بالكل نتاع ال area هذيك باش نوريكم وين. طبيعة تعرفوا Dark Souls صعيبة امور ال quest نتاعها وكل، donc ساعات ما تعرفش اصلا شنو ال logique وراهم والعباد كيفاش فاقوا بيهم والناس اللي هذوما بالحق حاجات ساعات تبقى باهت معناتها كيفاش يتبعوا العباد وكل. اما هاني تعلمتها باش نوريها لكم. Normalement كان مانيش غلط على فكرة. خذينا السيف نتاعها كيفاش السيف نتاعها يثوري سكيلي مع ال faith، اي شوية برك faith. Straight sword عادي، ماهوش حاجة كبيرة برشا. سيف نتاع سولير خير، مثل موجود سيف نتاع سولير في اللعبة مش من عنده هو بالطبيعة خاطر مش موجود هنا. شوف هنا جات، خاطرين تو كملت ال quest نتاعها، جات هنا عملت قبر عبارة لهورس، ما لقيتوش، لكن شوف هنا نجمو نلوكيو عليها. شوف ولات hollow. اسف اسف امري. قصة قصيرة حزينة. okay، هنا كنت تشوفوا كانت هنا قاعدة، هنا فما قبورات هنا تشوفهم، يمكن كانت ما نعرفش، en tout cas ما نظنش كان لقاتو راح نقتلناه، ما على الاقل عندها علاقة به. يقول فما item هنا المرة الاخرى عملته ولا لا؟ فما كعبة titanite shard، يقول لي يزيد ديما ننساه. البلاصة دي كيف فقت بها كان في ال playthrough الرابع ولا الخامس بتاعي. okay، وين نمشيو تو؟ بلاي خلينا نرجع فيسع، ما لفريتش صح. نرجع فيسع ال Firelink Shrine، ما نحبش نخلي souls فوق مني، احسن كيبداو برشا. المحل ال level بتاعنا غلا، يذولي ذوما باش يلفليوني مرتين. غلا بالباهي ال level بتاعنا. level up. 24 غادي، 21 هنا. يظهر لي كان مانيش غلط. شوفوا ال soul بتاع الأخ أولدريتش قداش تتباع، ب10,000 ولا أكثر. شبيني 15,000. أصلا ما استحقوش، تعرف. لكن نجم نعمل زوز level. لا أقل زح. أي ميسالش. طلع ال faith بشوية. تو باش نمشيو ل Irithyll Dungeon اللي خلفناه، فما bonfire مشينا حليناه وما دمني مذكر وما استعملناهاش، ما كملناش في ال area نتاعها باش نمشيو لها. تو فما invader في الثنية وبعد فما bonfire، نكسبلوريو ال area من الاول بالكل، من الاول بالكل، فيها partie صغيرة هكا حاجتي بيها ومن بعد هكا هو. من بعد نسكروا ال épisode هذه ونكملوها المرة الجاية ال area هذيك. واهم حاجة فيها كما قلت باش نلقاو كارلا اللي هي باش تحل لنا spells اخرين، قلت Black Flame. لازم نزيد نثبت، لازم نتذكر بعد ال épisode هذه نثبت في سيريس ان شاء الله نطلع ما نسيت شيء في ال quest نتاعها. باهي، هذه هي ال bonfire اللي نحكي عليها. كنا باش نعمل ال ending العادية نتاعي نتاع ال Edge of Darkness، اما هنا ما تعملش بالساهل، ماهيش كيما في Dark Souls الاولى تخرج هكا وفات الحكاية، لازمك تحضر لها. انتم تريزيستو في ال magic يا طحانة مستانسين، يموتوا في ضربتين تو. انت خاطيك، انت ما حكيتش معاك. ما كاين نتذكر priest غادي، بربي خلينا نمشي نقطة نخرجهم من مخي. ها؟ Grab attack، في بالي ال grab attack بتاعي. زولي شارجي في بالي ال grab attack بتاعو، طلعت غلط، ستار الله. شفتوا كيفاش كي تبدا pyromancer صعيبة اللعبة من الأول، خاطر ما عندكش برشا حلول وال stats متاعك. تصور أحسن حل هو من الأول إنك تعمل سلاحات ما يسكيليوش من نسله وتركز أكثر على ال HP وال attunement وال endurance متاعك، ومن بعد تبدا تنفستي في الواحد في ما خطفتوش، تنفستي في ال stats اللي عليهم العمدة متاعك وبش. بالي باش يبدا، لا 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 باش نطيح، يبون. شو انا ما حبيتش نعملها الفاز ذيك، قعدت نفستي من الاول فيهم ولو اني ما نستحقهمش. لا ما عنديش stamina. انا نشوفوا شكون ضربته اقوى من البعيد. يا ولد القحشه. سيفو تحفون على الاخر، سيفو تحفون على الاخر، خاصة كانك ماشي quality build. استعملوا 60 فيه range باهي. عليه يا اخي قداش طالب dexterity سيتو 20 strength مشدوا بزيدين انا. عندنا 18. المهم حاسيلو حاجة مستحبة، حاجة هايلة. ودكم بالباهي. okay السيد هذا كملنا معاه. تذكرت شنو هيتم هنا. okay لولي تو قيد باش نرجعو ال shield اللي نبلوكيو بيه بالرسمي. مرحبا بكم في ال donjon. انه مكرز، انه خطير. فما برشا بيوت هنا نتذكر. البيوت يتحلوا زادا كيما هذا يتحل. البيوت ما يتحلوش نحلوهم بعد. عسيلو يشبه يلدي اسمعني FromSoftware. في Dark Souls الاولى فما حاجة هكا نتذكر. ده مقفول. اما هنا فما نوع بتاع enemy جديد فيه سيف التكيف وين هكا. دمك ينقص، مش دمك ينقص يضرك HP، دمك ال max نتاعو بيدو ينقص. ال max بتاع دمك ينقص، donc ردوا بالكم منهم، حاولوا تقتلوهم في اسرع وقت. بعد يبقى هكا مده باش يريكفري وكل. ال item هذاك ردوا بالكم تهزوه لي، حاطينه على اليسار فيه حشوه، هاو علاش. امشي عاد. اما نروحو ما رانيش، كان مشيت لل item هو في الاخر fading soul اللي عرفتها تسوى 50 soul. فما شيء لداخل زايد دخل فيه الباب هنا. فما هاو بدا ينفخ في الوحدة نتاعو اللي باش نقص ال HP، ولد عمو من غادي ينفخ. ردوا بالكم الدخان نتاعو، وساعات حتى تبدا بعيدة ويخطر، ما فهمتوش كيفاش يخدموا بالضبط. اما okay شوفوا ال max تاع ال HP نتاعي بدا ينقص، باش بدا يرجع، استنى يموت هذا بدا يرجع بشوية. يرجع عاد. okay تو رجع ال max تاع ال HP بتاعي. المهم تعرف نعمل؟ ما نظنش كان باش نستعمل ال pyromancies برشا بتاعي تو. باش نقلب الخاتم هذا باش نحط هذا ريكفري لي بشوية. شوفوا قداش ريكفري، قاعد دمي يطلع بشوية برك، ما خير من بلاش. هذا سياح، هذا بعد يتحل يولي shortcut. كان قبل نمشيو من هذا الاتجاه. هذوما احسن حاجة thrust attack هكا. انا صح في راسي يقطعني من المشاكل. خلينا نداوي كمان. نحب نعمل على الخاتم، الخاتم تعمل عليه في فازة هكا باش يكمل لك كمالها، باش يداويك. باهي يثولي ال item هذاك مفتاح، يا اما باش نخرجوا بيه كارلا ورايا ولا، يا اما باش نخرجوا بيه Onionbro. لا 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 لا، شوفوا كي يبدا ال build up نتاع ال bleed يطلع هكاك، خاطر هو حاط عليك nuggets اللي هما ما عنديش torch، ما عنديش. okay اما يذولي نجم نعملوها بال pyromancy flame تاعنا. ليه؟ حتى كنكاستي شيء حبا باش ننزف، سأنزف يا جماعة. كان جا عنا torch، تحط torch في يدك. نعم هاي ستار مش بالعاني. مش برشا لاباس. اني انزف تيتو. هي ال gear نتاع ال sorcerer تبدا بيه من الاول بكل، حاطه تو هنا في اخر اللعبة اللي ما عاد عندي ما نعمل بيه اصلا، هو ما فيه حتى بونس. شكرا شكرا Dark Souls. ثور لي مش علاش جايين الناس. خاتم هذاك ال item هذاك اللي حكيت عليه كاو. هنا ثم شيء نسيت. اها معك great magic shield. okay هذاك يعاون ترينفورسي بيه ال shield متاعك. لازمك تلبس ال catalyst، تحط catalyst في يدك اليمين. على فكرة فما Izalith catalyst، هذه تسكيلي مع الزوز، اما مش متأكد منها تكاستي الزوز ولا لا. cast flame dark sorceries. Okay هذه تصلح في ال dark sorceries، donc نجم تعاوننا على خاطر كان نستعملوا dark sorceries وهي بطبيعتها تسكيلي مع ال faith زادة بعد ال intelligence تصلح لنا. فما sorceries يمشيو مع هو اي حاجه تمشي مع ال pyromancer على خاطر كيما قلت عنده stat نتاعهم، اما حتى ال dark sorceries ينجحوا على الاخر. باش نكمل نحل ال shortcut الاول. ال shortcut الاول هو الباب هذا، شفتوه الباب هذا، حل ذاك على الاقل. حضر في روحه الطحان تو. ايش كمل انفخ في عقله. تعرف شنو اقعد شو دمي شو دمي شو دمي معلم، اش تعمل يا ولدي؟ يهديك يصلح في رايك يقول لك العقل. شو دمي فيولي. القحجة هذاك البيل، هذاك اللي يحط magic على منو الفرادي اهو، حط لنا magic على سلاحنا كي يبدا بالطبيعة تنجم بافيه، ما نجموش بافيه سلاحنا بالطبيعة خاطر طبيعتهم فيهم infusion. هذا ال shortcut نجمو نهبطو طول من استنى نتذكر البلاصة. هذه مش ثنية l'ascenseur. Okay هذه ثنية surprise. ديك خطفت بيها مشيت نتزمر ينقبك. Surprise motherfucker. سلاح simple gem. نسيتهم نسيتهم ولاد القحشة. هذا يتحل من الجنب الاخر، هذا وين فما l'ascenseur. ثنيتنا العادية هي ذيك. شفتوا ال crystal lizard هذا؟ قعدت نسرح انا قلت لكم باش ناكل. هذايا جرته ما تجيب خير. نقول لكم علاش؟ على خاطر والله حشاولي في الاخر. كاو جيت تحامي عليه نيك انت تضرب معاه. نيك الشراب. نيك زبكم الشراب. Titanite scale تصبح هذيك في الاسلحه تاع البوسات. تبدا سياح. مش عارف يدروبي حاجه ولا ايه هو هذا بالنصر. جربوه. اي دروبي شيء كيكا حاطينه كسرنا في المجمع الزوابق نتاعنا. Okay نعطيكم برنامج تو نقفوا l'épisode هنا. Donc المره الجايه كي باش نجيو من هذا الاتجاه ما نعملوش الدور هذه الكل باش نربحوا، نجيو طول وين فما ال crystal lizard هذا كل ما نعملوش، نتعديو نجريو نخرجوا طول من الباب هذا، من بعد ننقزو هكا ننقزو هنا طول نلقاو روحنا وين كنا بالضبط تو. فما قصة صغيرة تعاون. المهم نقفوا هنا l'épisode هذه، ملتقانا في ال épisode الجاية، مع السلامة.